السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن من رحمة الله بعباده أن جعل مواسم العبادة العظيمة مؤقتة ليسهل على مريد الخير حفظها واغتنامها ومضاعفة الجهد فيها. وها نحن بعد أن أنهينا شهر رمضان المبارك، شهر الخير والبركات، وشهر الرحمات والهبات، وشهر العتق من النار، في نهاره صيام وفي ليله قيام، نفرح أن أعاننا الله فيه على الخير، ونحمده أن بلغنا آخره معظمين الرجاء بربنا. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: للصائم فرحتان يفرحهما، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. فنفرح عند الفطر أن أتم علينا فضله وأدركنا أوله وآخره، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ولأجل ذلك كان اليوم الذي يلي شهر رمضان هو يوم الفرح والزينة ويوم الشكر والإحسان، وإن لكل قوم عيد، وهذا عيدنا، إظهار الفرح به من إظهار شعيرته، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. قال ابن حجر رحمه الله: إظهار السرور في الأعياد من شعار الدين. شعيرة العيد لباس أفضل اللباس، ولقاءة بالبشر والسرور، وهو يوم البهجة والاستبشار، ليس يوما للعتاب ولا العداوات، وهو يوم رأب الصدع وسد الخلل، ليس يوما للجفوة والتهاجر. فاستبشروا بعيدكم واشكروا ربكم على ختام شهركم، وأحسنوا الظن بربكم وسلوه القبول. فاللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.